اغسل حالي بيدي. عمي شكو عمي بس وقف. هاي شلون السالفة؟ هسه انا طلعت حامل، شو اسوي اذا اهلي يعرفون؟ خل اخابر على مؤمل اقول له شوف شو يسوي. هاي بيك شو تريد هسه؟ الو، شلونك حبيبي؟ الو، هلا عيني. حبيبي انا قاعدة بالحديقه، تقدر تجيني؟ اريدك بموضوع كلش مهم. قاعدة بالحديقة، موضوع مهم. يلا هسه راح اجيك، يلا. تمام، راح انتظرك. يلا. والله يا طلعت وعلي، يعني تورط سويت وياها علاقة، الله اكبر. اهلا وسهلا. خبرتيني وجيت بسرعة. شكو، شنو الموضوع؟ والله المهم الموضوع انه انا حامل. انت شنو؟ حامل. بالعافية. انا شو ذا ما حامل، شو اسوي؟ شنو بالعافية؟ بالعافية. شنو بالعافية؟ بالعافية وإذا ما حامل يعني. طيب شنو حتسوي؟ شو ما اسوي؟ شو اسوي؟ لا طبعا انت لازم تتزوجني هسه. شنو؟ لازم تتزوجني. يعني انا جاي اسوي علاقة اتزوجها؟ ترى ما صايرة. زين هو مع بعض. ببطني؟ باع يا ابن يا هاي، باع يا روحي للدكتور هسه اعطيك فلوس ونزي وارجع بنت بيت. okay؟ واذا اهلي عرفوا شلون؟ انت شفتيني، انت شفتيني يا اسوي علاقة لازم اتزوجها؟ ها؟ قومي قومي يلا روح منا. يابا يابا شلونك؟ هلا يابا، هلا مرحبا. اريد اقول لك شيء بس مو تتعصب وتضربني. والله الشيء اللي اتعصب عليه اتعصب، واللي ما اتعصب عليه ما اتعصب عليه. تمام، راح اقول لك. انا حبيت واحد وياي بالشغل وضحك علي، وانا هسه حامل وما يقبل يتزوجني وما اعرف شو اسوي. اليوم اللي غرقها اللي اغسلها بيدي. عمي شكو عمي بس وقف بس وقف وقف، تقول يا الله شكو صدق كذب عمي. سألها. شنو ايش بيك؟ شكو؟ سولف ايش بيك؟ ماكو اي شيء. لا شنو ايش بيك؟ عمي شكو سولف تسولف؟ سألها طلعت حامل منين؟ صدقت كنت؟ هذا صدق الحكي ولا من طلعت حاملتي؟ واحد ضحك علي وياي بالشغل كان وعدني بالزواج. شلون في قلبي انت هيك الحكي؟ شلون في قلبي؟ ما عمي أعرف حبيته. عمي انا عندي حكي وياك، انا حالك اياها، خوش وصل عليك، عمي هسه مو حامل هي؟ حكي عدل ولا لا؟ انا راح اتزوجها، ها؟ وهذا الابن يصير ابني، ها هي عمي؟ انا جاي اشتغل عليك، وانتم معروفين بالمنطقة، صح ولا مو صح عمي؟ ها كم مرة تقدمت لي وما اعطتني اياها؟ هذا حكي صحيح ولا مو صح عمي؟ عمي احكي وياي احكي وياي، صح ولا مو صح؟ عمي باكر انا جاي اتزوجها، هاي بس هذا الحكي بيناتنا، لا طفل هاي، خوش حكي؟ زين. ما يطلع الحكي، انا جاي اشتغل على بنتك، هاي يا عمي؟ ما يخالف، هذا هو. هاي هي؟ هاي هي لان وسهلا. في ولا عمي؟ الله وياك. ايش قد رادني اثير وانا ما قبلت بيه.